اسمعوا أيها المسلمون فضل كتاب الله الشافي الكافي المعافي، الشافي الكافي المعافي. أترك الحديث للأستاذ الدكتور جمال السيد ليتحفنا بما رأى وسمع من عجائب سورة البقرة مع مرضاه. تفضل دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هحكي القصة وباختصار لأن هذا شفته أمس. احنا اليوم السبت، يوم الجمعة 1:30 مساء دخلت علي فتاة عمرها 18 سنة هي وأمها تشتكي من ورم في الرقبة. 1:30 مساء، فأنا شفت هذا الورم اتخضيت. قلت لها الورم ده بقى قد ايه؟ قالت لي ما اعرفش. قلت لها يا مدام انت لازم بكره الصبح حضرتك تعملي لنا أشعة مقطعية على الرقبة وعلى هذا الورم، وتعملي لي فحوصات كاملة على الغدة الدرقية التي 3 والتي 4 والتي اس اتش، ودي تيجي بكره الصبح السبت تعمليها وضروري تجيبها لنا اشوفها. هذه الفتاة أتت اليوم السبت 11:30 مساء وأنا شفت التحاليل كلها طبيعية. الله أكبر. الأشعة المقطعية ليس بها أي شيء وكل شيء طبيعي، لدرجة إن أنا قلت الدكتور غلطان بتاع الأشعة. الله. حجم الورم دكتور اختفى تماما وليس له أثر، وكان حجمه لافت للنظر. سوري معلش، زي تعرف زي التفاحة الصغيرة، البطاطاية. الله. البطاطا الاجتماعية كده. يا الله. أفحص البنت والله وأنا صادق ليس له أثر. الله. فقعدت على الكرسي بتاعي وسألت الأم. كل كده شامل من اللي شفته. سألت الأم ماذا فعلتي بعد ما سبتيني 1:30 بالليل يوم الجمعة؟ أيوه هذا السر يا جماعة، ركزوا. قالت لي يا دكتور أنا سبتك قرأت سورة البقرة كاملة على البنت. أنا سكت. الله. لا ورم ولا تحليل ولا أشعة، كله طبيعي. يا الله. الحمد لله، وهذا شهادة يعني احنا في رمضان. الله. وجايز هذه الأيام أكيد. سورة البقرة يا دكتور، يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم في فضل سورة البقرة: اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة أي السحرة. وما هي وصية الأم في نهاية والله وصية الأم أيوة. بعد ما خرجت من العيادة رجعت لقيت الدكتور أيوة. بإذنك ما تقولش الموضوع ده. الله. نعم. يا سلام يا سلام. ربنا يبارك لك والحمد لله. قوم روح. جزاك الله خير. شكر الله لك. احنا نشكرك يا دكتور. قال تعالى: وننزل